أعزائي المشاهدين في كل مكان، أهلا وسهلا ومرحبا بكم في حلقة جديدة من برنامج طب على الهواء على قناة الغد المشرق، وأسعد الله أوقاتكم بكل خير. مرض حلقتنا اليوم على الرغم من أنه يشبه نزلات البرد العادية، إلا أنه من الممكن أن تتطور الحالة وتصبح خطيرة، وخاصة لدى الأطفال في المراحل المتقدمة. ومن الأعراض المميزة له كحة حادة وجافة ومتقطعة، ويتبعها أخذ نفس طويل أو حاد يشبه الشهقة. ويشار إلى أن هذا المرض يمكن أن يصيب الإنسان في أي مرحلة عمرية، ولكن يعد هذا المرض قبل ظهور اللقاحات والمطاعيم المضادة له مرضاً خاصاً بالأطفال الرضع، ولكن الآن أصبح أكثر انتشاراً بين الأطفال الذين لم يكملوا أخذ اللقاحات المضادة له، وأيضاً بين البالغين الذي تعتبر مناعتهم ضعيفة. وإن معرفتنا بتفاصيل المرض، أعراضه وأسبابه، كيفية علاجه والوقاية منه، يجنب الكثير من الأطفال والأمهات عناء الإصابة بهذا المرض الذي يمكن أن يكون قاتلاً في بعض الأحيان. إليكم أهم التفاصيل حول مرض السعال الديكي. السعال الديكي هو عنوان حلقة اليوم. مرض يصيب الجهاز التنفسي عند الأطفال، وممكن يسبب مضاعفات خطيرة ويستدعي العلاج الطارئ. ومن هذا المنطلق نتعرف عليه وعلى أسبابه وعلاجه وكيفية الوقاية منه. ولمعلومات أكثر وأوفى نستضيف الدكتور أكرم البعسي، أخصائي أطفال وحديثي الولادة في مستشفى الرياض الدولي، ليعطينا كل التفاصيل المهمة يلي بنحتاجها عن السعال الديكي. في فقرة الطب البديل لهذا اليوم سنتعرف على التين وعلى كل فوائده المتنوعة والمهمة لصحة الجسم. تابعونا لتستفيدوا أكثر حول ما تحمله لنا الطبيعة من فوائد كثيرة. وما ننسى فقرة سؤال وجواب اللي بنجيب فيها عن أكثر 5 أسئلة شيوعاً تم طرحها عبر رسائل التواصل الاجتماعي. ممارسات خاطئة هي الفقرة المفيدة جداً والمليئة بالمعلومات التي تصحح بعض المفاهيم والخرافات اللي يتداولها الناس. ومن برنامج طب على الهواء نوصل لكم كل ما هو مفيد وصحيح.